بزاف الناس كيسولوني على كيفاش الى دخلتي لفرنسا مزوج بفرنسي ولا بزواج مختلط ولا regroupement familial، اشنو غادي دير؟ اول حاجة هي la validation د الفيزا. الفيزا ديالك اللي جبتي من المغرب خصك دير ليها تفعيل فرنسا، تفعيل زعما ديال الفيزا تقريبا كتخلص عليها 200 اورو. المهم validation de visa، هذه اول حاجة كديرها. ثاني حاجة هي كتسنى واحد ال rendez-vous ديال l'OFII. l'OFII هي بحال الا قلنا عين برجه اللي كاينه في كازا، هي عين برجه ديال فرنسا. كل département عندها عين برجه ديالها، هي l'OFII. هي كما قلت لكم يعني l'OFII هي اللي مكلفة ب les immigrations اللي جاو كاع من الدول الاخرين، الجزائري، مغربي، سوري، اي واحد، المهم هندي، اي واحد المهم جاي يعني راه كيدوز من l'OFII. l'OFII مهم كيجيك واحد l'email، يعني ال convocation، l'email وكت imprimer ها. يعني راه هذيك la convocation ما تيجيك تقريبا surtout دابا يعني كاين بزاف الناس، يعني شهر، شهرين، 3 شهور حتى ل4 شهور، le maximum تقريبا 4 شهور باش تجيك la convocation l'OFII. voilà، فاش كتمشي l'OFII، قبل ما تمشي l'OFII كدوز direct للطبيب، كدي معاك ديك la convocation تيكون فيها السمية ديال داك الطبيب اللي خصك تمشي عنده باش دوز عنده. اللي جاو ب regroupement familial، اللي مزوجين ب regroupement، المهم regroupement familial ماشي conjoint français، راه كيدوزو الطبيب في البلاد في المغرب. يعني تقريبا يعني كلشي كيدوز خلاص test sauf الطبيب. يعني الطبيب راه كاينين اللي كيدوزوه في البلاد ديالهم، كاينين اللي كيدوزوه هنايا يعني في فرنسا وعاد كيمشيو لل test l'OFII. خلاص l'OFII المهم une fois كتدي معاك داك سميتو باش دوزتي عند الطبيب، كتديها l'OFII، كتدخل باش دوز test، كدوز test وتتكون وحده كتهضر معاك، يعني بحال يعني كتكون بحال اللي كتهضر معاك عادي، سميتك، شحال عندك من عام هادي، يعني واش دي اش من واش عندك الباك واش لا، اش من ديبلوم، شي stage هادي. يعني غير كتسقسيك يعني اسئلة سهلة وكتجاوبها عادي باش غير تعطيك هي باش تعطيك le niveau ديالك. le A1 هو ال niveau ديال زعما اللي عنده زعما ça va في اللغة الفرنسيه. فاش ما تيكونش عندك A1 راه تيعطيوك تقرا السوايع ديال الفرنسيه، المهم في 600 ساعه، 800 ساعه، 1000 ساعه، المهم كل واحد وشنو السوايع اللي عطاوه وتيعطيوهم ليك، يعني قريب ليك، ماشي déplacer لشي مدينة اخرى ولا. المهم voilà، الحاجة الثالثة ولا الرابعه، يعني من بعد كدوز خلاص test، يعني راه داكشي ساهل بحال كدوز السادس. المهم صراحة ال niveau ديال السادس كاع الا ما اللي كاع ميت يعني في ال français راه غادي يجاوب صراحه، يعني داكشي ساهل ماهل. voilà، الحاجة الثالثة الرابعة يعني هي كيعطيوك دوز quatre formations civiques في واحد الشركة اخرى، يعني في واحد الجمعية ولا. المهم اصلا كانوا جوج les journées ديال ال formation، ولكن هذيك الجمعية ولا فين كدوز كيزيدو هما جوج، يعني ولاو ربعه. voilà، هادوك ربعه obligé تحضر ليهم، الا ما حضرتيش ليهم يعني باش تاخذ ديك l'attestation كل jour. وهادوك les journées، les 4 journées، دوك الربعات les journées، يعني هادوك ربعات الايام ماشي ديما، ماشي اليوم غدا غد ليه بعد غد ليه، لا، تيكون مثلا في واحد في. في 15 يوم، 15 يوم الاخرى تيكون واحد la journée، واحد 15 يوم اخرى تيكون واحد la journée. المهم كل واحد شنو. بالنسبة للتجربه ديالي تقريبا كل 15 يوم تتكون واحد la journée، يعني la journée راه من 8:30 حتى ل 4:30، وكتغدى عندهم وهذا. ولكن راه داكشي داك الغدا وسميتو راه لا، يعني الخلاص راه خلصتي انت 200 اورو في la validation ديال الفيزا، راه من تما يعني كيخلصوا الغدا وكلشي. Voilà، وكتبقى عندهم خلاص حتى كتكمل هذيك la journée، يعني كتمشي كيعطيوك تاني rendez-vous ديال ال formation الثانيه، الثالثه، الرابعه. المهم هادوك les 4 formations راه كتحتاجهم فاش كتبغي تدفع باش تخرج لك titre de séjour، باش تخرج لك carte de séjour. الا كاينه وحده ما كايناش، يعني راه كتحمل مسؤوليتك، يعني تتوقع في مشاكل، obligé تلقى الحل. الا عندك وليدات راه خصك تلقى الحل، الا عندك مثلا بنيه ولا وليد صغير يعني راه خصك تلقى الحل، واخا تخلص la nounou، واخا المهم الا راجلك خدام مثلا ولا عندك شي فاميله تحت زعما، المهم كل واحد يعني خصك دير الحل لراسك. Voilà، و surtout زعما خلاص العيالات يعني راه خصك ديري حل لراسك. يعني الا مثلا راجلك خدام. وواحد الحاجة اخرى يعني بالنسبة لخلاص البطاقة الاقامة ديالت 10 سنين راه obligé A2 obligé. كاينه واحد البنت كانت قالت لي راه دفعت وعطوني 10 سنين، بطاقة ديالت 10 سنين، وما عرفتش واش كلشي، واش فرنسا كاملة يعني كطلب هذاك A2 ولا كل département كاينين الاوراق ديالهم. اللي ما تعرفش واش ال département ديالو كيطلبوا ليه A2 يسول، المهم واخا يمشي la préfecture ولا يتصل ليهم ولا يصيفط email la préfecture ديالو ويسول واش، ولا يدخل غير يطابي préfecture مثلا l'Hérault وكتشوف les papiers ديال carte séjour de 10 ans راه تيكونوا فيها les papiers اللي خصك توجد، زعما les documents اللي خصك توجد. Voilà، وبالنسبة لل nationalité française راه كتدوز امتحان ديال B1. وبالنسبة ل A2 B1 يعني ال DELF ولا TCF، راه كنت قلت لكم هضرت لكم على هاد les diplômes، كدوزهم في واحد ال centre de formation ولا شي جمعية ولا Pôle emploi، كل ماشي يقدر تخلص هذيك la formation، يقدر تخلص غير الامتحان، يقدر ما تخلص والو. المهم كل واحد وزهرو، كل واحد وحظو. Voilà، واحد الحاجة اخرى هي فاش كتدخل لفرنسا اشنو بالنسبة لهذا l'OFII، وقلنا la validation ديال الفيزا، وقلنا الامتحان خلاص، وقلنا واحد الحاجة اخرى هي يعني كدير ال compte bancaire ديالك. حاجة تانية هي carte vitale. Carte vitale مثلا اللي بغى يخدم يعني راه obligé كيطلبوا ليك هذاك الكود ديال sécurité sociale، يعني هما كيعطيوك واحد ال code provisoire وكتخدم به، كتصبر واحد شهرين عاد كتخرج لك carte vitale، ومن بعد كدير ال médecin traitant ديالك، يعني باش فاش تكون مريض، المهم بزاف الحاجات يعني راه كتحتاج ال médecin traitant ديالك ولا ال médecin ديال ال dentiste ولا ديال العينين ولا ديال العظام ولا المهم كل واحد وشنو. وكتسجل خلاص في la CAF، وكتسجل في les impôts، وكتسجل في Pôle emploi اللي بغى يخدم، و الى قل من 25 عام راه كتسجل في mission locale، يعني mission locale راه كتقرا عندهم، ولا يعني منها كتعرف الفرنسيه، منها كيقلبوا لك على stage، منها كيقلبوا لك على الخدمه. مهم بزاف الحاجات اللي عندهم قل من 25 لتحت، يعني 25 الفوق راه كيتسجلوا في Pôle emploi. Voilà، المهم هادشي اللي بان ليا زعما نقول لكم في les détails. و شنو اخر وخلاص، يعني راه اللي بغى يخدم كما قلت لكم في واحد الفيديو على الخدمة في فرنسا، يعني راه كتسجل في les boîtes d'intérim، كتوجد ال CV ديالك. وواحد الحاجة اخرى مهمة ضرورية هي ال permis. ال permis فاش كتجي من المغرب يعني راه كتجيب واحد الشهادة من عند ال permis، هذيك الشهادة ما تفوتش عليها 3 mois، يعني باش تدفع ال permis ديالك. راه كتدفعوا فرنسا. فاش كتخرج لك carte séjour في فرنسا ومازال ما دفعتيش ال permis، راه يعني obligé عليك دوز ال permis في فرنسا. يعني نصيحة للناس اللي جاو من المغرب ويجيبوا ال permis ديالهم ويجيبوا ديك الشهادة ديال ال permis في ال province فين كاينه سميتو، فين دوزتي ال permis ديالك، يعني راه كيعطيوك واحد الشهادة فيها 3 شهور، يعني ديك attestation d'authenticité، و يعني بحال قلنا حنايا شهادة الملكية ديال داك ال permis ديالك. صافي، وكتدفعوا في فرنسا باش يخرج لك ان شاء الله، باش يتمكن لك زعما تسوق. راه obligé عليك غادي تسوق، حيت كل واحد يعني ضروري فاش يكون عندك الولاد، فاش يعني راه ضروري تحتاج الطوموبيل، ماشي غير يعني les rendez-vous، بزاف الحاجات. voilà، وقيلا ما نسيت حتى حاجة وقيلا. المهم كنتمنى ان شاء الله تشاركوا في القناة وتبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.